مرحبا بكم من جديد. دونك التتمه ديال الفيديو اكسرسيس 4 كيستيو 2 بقينا في هذا الانتيغراد هذا. دونك غادي نكملو. دونك عندنا اكس بقى لينا هاد الانتيغراد هادو راه مشاو اليميناهم، يعني مشاو للزيرو. دونك هذا غادي مشى ومشى الاخر بقى غير هذاك. دونك غادي نحسبوه دابا. دونك غادي نحسبو هاد الانتيغراد. دونك اش غادي نديرو اون بوس اي اون بوس نديرو شونجمون دو فاريابل اون بوس u égale à taux moins t. Donc d de u, donc d de u égale à moins d de t. d de u égale à moins d de t. d de u égale à moins d de t. Donc شنو غتولي عندنا؟ غتولي y l'intégrale de y fois convolue x en fonction de taux égale à quoi? égale à l'intégrale كان عندي من زيرو. دونك إلا عوضنا هنا بزيرو تي كتمشي، إلا كانت يو كتمشي، إلا كانت تي كتمشي لزيرو دونك يو كتمشي لطو. سي فريمون. دونك إلا كانت تي كتمشي لأن يعني غتمشي هادي لطو موان زان، كنعوضو هنا بموان زان. دونك إكس دو إي إكس دو إي دي دو تي هي موان دي دو إي موان دي دو إي دو تي موان دي دو إي. دونك غتولي كتساوي ايكالا كوا ايكالا موان. هاد الموان اللي خرجناه غادي نقلبوا لي بورن دو لانتيغراد باش تحيد لينا هاد الموان. غتولي طو موان زان افيك طو اكس دو اي دي دو اي. دونك غادي ننتقلوا دابا لي بروميير كاس اي لي دوزيام كاس. شنو غادي نديرو فيهم؟ دونك غادي ننتقلوا les produits convolution, première casse avec les deuxième casse. Donc غادي نديرو هنايا le première casse, première case. et la première case إلا كانت عندي شنو؟ إلا كان طو موان زان فين كاينه سيبيريور زيرو، طو موان زان كبر من صفر. دونك طو سيبيريور ان. باش نفهمو اكتر خاصنا واحد الشكل هنايا يكون جامع ليتو. دونك حولية donc x عفوا y convolue x en fonction de taux égale à l'intégrale taux moins 1 avec taux x de i d de i. x de i d de i. دونك غادي نديرو واحد الشكل اللي غنجمعو فيه هاد جوج الاشكال. دونك راه بحال الا كنديرو جوج ورق، وحده كدوز يعني واحد السينيال كنخلوه كونستونط والاخر كندوزوه فوق منه. واحد السينيال كونستونط واحد فوق من الاخر. دونك شنو هو السينيال؟ غنخليو لي سينيال. ها هو لي سينيال. دونك ان دومي هنايا، ان دومي هنايا ان. دونك الا كان طو بالنسبه للسينيال ديالنا، الا كان طو لي بور ديال هاد السينيال الا كان طو موان زان سيبيريورا طو موان زان سيبيريورا زيرو. طو موان زان يعني لي بور دو لانتيغرال لي بور طو موان زان سيبيريورا زيرو. بروميير كاس première case. et إلا كان طو موان زان supérieur à 0. donc ما إلا كان supérieur طو موان زان supérieur à 0 شنو غادي تكون؟ غادي تكون عندي يعني واحد لي سباس اللي هو كيفاش داير، يعني ما كاينش هنايا supérieur à 0 يعني شنو كاين؟ ما كاينش واحد لو غوكو فغومون، يعني ما كاينش واحد لو غوكو فغومون. غادي يكون هذا داير بحال هكا، ما كاينش واحد لو غوكو فغومون. دونك يعني ما كاين حتى شي حاجه، حتى شي تلامس بين ليسباس ديالهم، يعني طو سوبيريور ما كاينش شي تلاقي بين لي دو سينيال. دونك y فوا x en fonction de taux égale à 0.
première case. Donc le deuxième case إذا كان طو صغر من صفر يعني supérieur à صفر. للإشارة فقط فإن طو هذه راه طو، وهنايا غتكون عندي شنو طو موان زا، يعني طو موان زا، طو موان زا. دونك إلا كان طو موان زا سيبيريور ا زيرو، دونك ما غاديش يكون واحد لو كوفغومون. ولكن دابا العكس، دابا لا، دابا إلا كانت عندي طو دوزيام كاس، إلا كانت عندي طو نيجاتيف، يعني صغر من الزيرو، طو صغر من الصفر. يعني شنو غتكون إلا كانت طو صغر من الصفر؟ يعني غيكون لي بورن كامل داخل. إلا كانت هاد الطو هادي يعني صغر من الصفر، دونك إلا كان طو صغر من الصفر، طو وهنايا طو موان زا. دونك إلا كان طو و طو موان زا يعني كاين واحد لو كوفغومون بين هاد لي دو سينيال. دونك كاين واحد لو كوفغومون بين هاد دو لي سينيال، ولكن غير في هاد الانتيغرات، لأن هاد السينيال جاي من موال لانفيني، دونك جاي من موال لانفيني. من هنا لهنا راه كاين زيرو، ما كاين حتى شي كوفغومون. ولكن من هنا كاين واحد لو كوفغومون. دونك شنو كاين؟ دونك غادي يكون عندي لانتيغرال، يعني y convolé fois x en fonction de طو، غيكون انتيغرال طو موان زا من طو موان زا avec طو moins exponentielle bêta t, يعني le signal y égale à quoi? Exponentielle moins bêta t avec bêta supérieur à 0. اما triangulaire راك égal à 1، دونك هو لابليجي ديالو égal à 1. دونك ما غاديش نديرو ديدو اي، ولكن هنا ماشي تي اي، لانها اكس دو اي دي دو اي، اكس دو اي دي دو اي. دونك درنا شونجمون دو فاريابل. دونك دونك ايكال ا كوا؟ ايكال ا البريميتيف ديال الاكسبونونسيال، يعني موان ان ديفيزي بار بيتا اكسبونونسيال موان بيتا اي من طو موان زا جوسكا طو ايكال ا كوا؟ دونك فين غادي نكتبو؟ دونك غادي نكتبو هنا بروميير كاس égal à 0. Donc le premier casse égal à 0, taux supérieur à 1. Premier casse taux supérieur à 1 égal à 0. Donc غادي نمسح هذا باش نقيدوه معنا. يعني le premier casse taux supérieur à 1. Les x, les y convolés fois x en fonction de taux égal à 0. دونك مزيان وصلنا هنا الدوزيام كاس. دونك هادي ايكال ا كوا؟ دونك y convolé x en fonction de taux égal à quoi? égal à moins 1 divisé par bêta exponentielle de taux، يعني غتكون exponentielle moins bêta taux moins exponentielle moins bêta facteur de taux moins 1. دونك باش غادي نعملو ب اكسبونسيال موان بيتا طو. دونك ايكال ا كوا؟ موان 1 ديفيزي بار بيتا، ولا عفوا اكسبونسيال موان بيتا طو ديفيزي بار بيتا. هنا كاينه واحد لو موان، يعني غتكون هنا 1 موان اكسبونسيال موان مع الموان افيك الموان شنو غتكون؟ بليس بيتا موان افيك هاد لي موان هادي، يعني غادي تكون بليس بيتا بليس بيتا. دونك هذا هو لي دوزيام كاس. دونك غادي ننتقلوا للتروازيام كاس. دونك تروازيام كاس إلا كانت عندي طو سوبيريور زيرو، هذا سوبيريور زيرو، ولكن طو موان زا باقا حاصلة، يعني باقا نيجاتيف. دونك كنقولوا بلي أن طو supérieur à inférieur à 1
Donc supérieur à 0 inférieur à 1 غنجمعوها الجوج هذا supérieur à 0 inférieur à 1. Donc هذا هو le deuxième le troisième cas. Le deuxième cas le premier cas le troisième cas يعني غادي يكون l'intégral quoi y convolé x en fonction de taux égal à quoi égal à l'intégral يعني غتكون هذه داخله والاخرى هذه خارجه ديال طو دونك غادي تكون خارجه مي هذه باقا كاينه محسوبه مع الانتيغرال دونك لو ريكوفرمون غتكون غير من هنا كاينه طو دونك غيكون الانتيغرال موان طو موان زان جوسكا فيغ زيرو حدو زيرو لان هاد السينيال حدو زيرو دونك مضروبه فاش يعني شنو غادي نديرو غادي اكسبونسيال موان اي اكس de i d de i x de i d de i donc égal à quoi égal à exponentielle ton moins 1 حتى 0 moins exponentielle bêta i d de i égal à هذا راه هذا هو الانتيغرال يعني شنو ديجا درنا يعني موان 1 سور بيتا تقريبا لي بورن هما اللي مبدلين دونك exponentielle moins bêta u les bornes من طون moins 1 jusqu'à 0 دونك غادي نحيدو هاد الشكل هذا غادي نكتبو هاد لو دوزيام كاس y fois x en fonction de taux égale à quoi moins exponentielle moins bêta taux divisé par bêta facteur de 1 moins exponentielle bêta هذا le deuxième cas donc le troisième cas هو هذا donc y convolé de taux وهنا x égale à quoi moins 1 sur bêta donc exponentielle moins bêta i 0 غتكون 1 ولا عوضت الطو غتكون بليس موان عفوا exponentielle moins bêta facteur de taux moins 1 donc هذا هو لي troisième cas لي quatrième cas يعني égal à 0 لي quatrième cas égal à 0 علاش لي quatrième cas égal à 0 donc le quatrième cas y fois x en fonction de taux égal à 0 علاش 0 ما كاينش حتى شي recouvrement دونك هذا غادي يكون داير بحال هكا دونك غادي تكون طو يعني لو كاتريام كاس هنايا طو موان 1 طو موان 1 وهنايا طو دونك ما غادي تكون حتى شي recouvrement يعني شنو هو لي كاتريام كاس شنو غادي يكون فيه غادي يكون 0 دونك بحال لو بروميير كاس دونك لان لو سينيال عندنا ما واصلش كاع لو كاتريام كاس ما كاينش دونك 0 دونك 3 لي كاس اللي كاينين عندنا هما هادو البروميير كاس طو سوبيريور ا 1 ايغال ا 0 لو دوزيام كاس موان اكسبونونسيال موان بيتا ديفيزي بار بيتا موان اكسبونونسيال بيتا و لو تروازيام كاس هو موان 1 ديفيزي بار بيتا ا موان بيتا moins exponentielle moins bêta طو moins 1 دونك نتمنى تكونوا فهمتيو هذا الشيء ودونك ننتقلوا ان شاء الله في الفيديو الجاي ليكزيرسيس نيميرو 5 والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.